الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. السلام عليكم. ايت الدراري مازال كلشي بخير، ما تعودام، مازال كلشي لاباس الحمد لله. كي داير كلشي بخير الحمد لله. المهم واحد البانيلي ها هي، و كاين شي تيفون ما عرفت، المهم ما خدام. ها هو جيتها في البريز ما خدامش، ها هو ما خدامش والو، ما خدامش سخون يا والو. المهم يشوف ان شاء الله، تبعوا الفيديو ان شاء الله حتى الاخر تشوفوا. المهم هو حليت انا هاد البلاصه تاع البريز، البلاصه تاع البريز اول تجربه في هذا هي البريز، باش تجربوا البريز على الاولى. ها هي بسم الله، هذا خدام، هذا خدام، غير هذاك الساعه يتحل من الداخل، يتحل هذا غير دروك من الداخل من الفوق، هو يحلو من هنا، يحلو من الفوق ويشوف الداخل ديالها. هو دروك هي محلول، كيحل جوج بيسات بتحل، البيس ديال هنا والبيس ديال هنا، هو جوج في بيسات فيها. هو حليتها من هذا يجي في لاباراي، يجيب لاباراي ديالي. ها هي لاباراي، التجربة ديالها هذا ريزونزونز، هو خدام، هو هذا خدام مضروب. يمشي هنا، المشكلة فيها في هاد الترموسة. ها هو خدام ما خدامش، ها كتحبس، ها والترموسة خسر، الترموسة خسر، هذا اللي فيه مشكلة، وهذا اللي فيه مشكلة. هذا الترموسة غير اللي فيه مشكلة. ها هي شتيها، ها الترموسة، ها هي الترموسة اللي فيه مشكلة. ها مشات صافي، شتي دا الترموسة اللي فيه مشكلة. هاد الترموسة غير هاديك خصها تبدل، هاد الترموسة غير ضروري خصها تبدل، المشكلة فيها هاد الترموسة. اش البانيل اللي جات ساهلة الخدمة ديالها، اما لي زونسونز، اما الترموسة، اما واحد لي فيزي اللي كاينة في الداخل، كاينة في هاد الجهة، هاد الجهة اخرى، هاد الجهة اخرى من هنا لداخل فيها واحد لي فيزي كيتصوتي، تا هو الا مشات تتصوتا كيحبس الضوء. هادشي اللي كاينه في البانيني، اما البانيني ما فيه والو، الا مشى هاد الترموسه كتبدل. كاينين في السوق، كاينين في الاسواق موجودين، والفيزيل تا هو كاينه في السوق موجودين، لي زونسونز تا كاينه في السوق. الا لقيت العبار ديالها، ما الا لقيت صغير ولا كبير وما يجيش صيد اخي، لي زونسونز هي الصغير. المهم الترموسه اللي فيها لفوت، ها هي مشات، ها هي الترموسه اللي فيها لفوت، ها هي هو اللي خسر. ها هي شتي، ها هي شتيتها كاملة، هو خصها هذا تبدل ويخدم البانيني. المهم يجيب الترموسة جديدة ان شاء الله. ها هي موجود عندي، السلعة موجود عندي، الترموسة الجديدة هي هادي. ها هي هاد الترموسة جديدة، وتشوف تشوف العبار 170 170 هي هاديك اختها. واخا فيها كاين الترموسة فيها 200 غنى 175 ولا 105 غان كيف والو،
10 نقاط ولا 20 نغال ماشي مشكل. ديك الساعة ما تكون صغير بزاف باش تعطيك الحرارة. المهم هادو بدات هاد البياس هادي على سبب هادو كيدخل هنا كيتزير. ديك الساعة هذاك دروك إلا ديتو خصو يتزير بزاف ما يتحرك. ماشي إلا كيتحرك هذا مشات. خاصها دايما ما يتحرك. ديك الساعة هادي كيتهز ديما هذا كيتزير كيدخل على الزيار باش ما تسوطا دغيا. ماشي إلا كاين تحرك كيقول هكاك هذا مشات. وزيد تركب في البلاصة ديالو هي هاديك تركبها في البلاصة ديالو هكا. المهم الترموسة هي قدات في البلاصة ديالو جديدة البيسات ديالها. المهم نمشي تجربة ديال الضوء. بسم الله بسم الله. بسم الله. المهم هاد البانيني المهم كلشي مقادة. المهم بديت انا الترموسة وقديتها واحد شوية الخيوط من الداخل مع مقطوع مع السخونية مقطوعين وقديتهم وكلشي. البانيني غير خدام. هو التجربة ديالو خدام. هو البورة شعلت. البورات ديال التجربة هي شعلت هو خدام دروك. هايدير البريز ديريكت 220 هي. هو شعلها. البانيني شعل هو دروك هي خدام. هو خدام دروك مارش. هيا كيسخن. هو كيسخن دروك. البانيني غيلا البانيني غيلا فيه هذا الترموسة ولا لي زونسونس ولا هادي ولا الفيزيد. ثلاثة د الحوايج كاينة في البانيني. 3 د الحوايج كيتخسر ولا السلك ولا الكابر الا تقطع ولا هادي ما كيجوز الضو. اول تحل شي حاجة تمشي على الكابر على الاولى. التجربة ديالو هي الكابل. تمشي تقلب الكابل ديالها وتشوف مالو. عادي ما تمشيش بلاصة اخرين. المهم البانيني كيسخن دروك. هي كيسخن. هي كيسخن سخون غير. المهم هذا اللي خسر هذه الترموسة. ونتمنى لفيديو اخرى ان شاء الله. نتمنى الجميع اللي تبعنا الفيديو ديالنا هيدي راي والجيم والمشاركة وشكرا.